बिनते अब्दुल खालिक आप आए और अल्लाह में तकरीर पेश करें। नाज़रा खातून मुबारक मंसूरी साहब की तरफ से अभी जो नेपाली में तकरीर करके गई उस बच्ची को माशाअल्लाह। حول الموضوع السلام مكان التوفيق أيها الإخوة السلام الله الدعاء كما قال الله تعالى في القرآن الكريم وصل عليه صلاة سكن اللوم والصلاة بالشريعة أقوال وأعمال مخصوصة مبتدئة بالتكبير مختتمة بالتسليم سنة الصلاة الأشرف على الدعاء كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رأس الأمر الإسلام وعمودها الصلاة الذروة سلام الجهاد وهذا الأركان الإسلام من هذا الموضع السعيد ومن أتاه فهو شخص نبيل وقد أمر الله بالمعابدتين بالمعالية بآيات كثيرة وقال تعالى حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين وقال في موضع آخر إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا أي مركزا في فقهها ولا يجوز تأخيرها عن وقتها كما لا يصح تقديمها قبل من نسي وقتها من نسي الصلاة فليصليها إذا دخل على هذا الرسول رضي الله عنه من نسي الصلاة فليصليها إذا دخل على كفارتها إلا تهلكه أيها الإخوة فإن الله تبارك وتعالى يقول وأقيم الصلاة لذكري وقد وعد الله للمحافظين الصلاة بالسلامة والكرامة على الدنيا والآخرة إلى قول عز وجل إن الإنسان خلق هلوعا وإذا مس الشر والسوء يتمسه خير منه الذي خلق العظيم إلى قول عز وجل والذين على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون وقال تعالى في موضع آخر وأقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها الأفضل قال الصلاة على مكانها قلت سمعين بر الوالدين قلت سمعين قال الجهاد في سبيل الله واخرج الله من المحافظة على أداء الصلاة في وقتها مع الجماعة في المساجد حيث أذن لها وقال تعالى حافظ على الصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين أي خاشعين لله كما أمركم الله مع الجماعة وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ولقد رأيناه يتقلب إلا منافق ولمن الله ولقد كان الرجل فيه هذا بين الأمر حتى يقام في الصف وقال النبي صلى الله عليه وسلم العهد الذين بيننا وبينهم السلام ومن تركها فقد كفر أيها المسلمون وقد ذكر الله المسلم المتخلفين والإسلام موزوة فقال عز وجل ما سلككم في السقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطيق المسكين إلى قوم الشفاعة الشافعين وقال تعالى ونقيم الصلاة ولا تكونوا من المشركين وقال تعالى ونقيم الصلاة واتقوا الذين لا يخشون وقال تعالى فإنما وقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وقسموا بالله وجعل سبحانه الطاغوت وكان الإسلام الشيطان الأخوة الدين والدخل في الإسلام يا عباد الله واتقوا وأخلصوا لبعض وحده لا عبد لي مع الجناب والخلق بالخشوع والخضوع كما أمركم الله ورسوله وما أمروا إلا
माशाअल्लाह, बहुत बहुत आपके वालिद ने आपकी तकरीर को सुन करके 300 रुपए से नवाजा है।